كنت مره بدي درس في سنتر، وبعدين في جت محترمه كده، جت قالت لي انا عايزه بنتي تاخد مع حضرتك. فقلت لها مفيش مشاكل تنورني. اتعرفت عليها وعلى البنت، وجايه ميعاد الحصه كان تاني يوم. تاني يوم دخلت ميعاد الحصه، البنت فين يا جماعه؟ هي ده كان عندها درس انجلش وجايه في نفس السنتر. قلت ماشي استنى شويه، استنيت 10 دقايق وبعدين ما جاتش. اضطريت ابتدي، اديت الحصه كامله وهي ما جاتش. خرجت بسال المسؤول عن السنتر، بقول له فلانه دي ما جاتش ليه؟ قال لي يا فندم جت وحضرت ولقيتها خارجه من الاوضه بتاعتي. انا اتخضيت، معقول انا وصلت بيا الخرف لهذا المستوى ان انا ما شفتش البنت جوه الحصه؟ ما صدقتش، بس كدبت نفسي لانه الناس كلها قالت لي كانت حاضره الحصه. اتخضيت. تاني حصه ميعاد الحصه اللي وراها نفس الكلام، البنت ما جاتش ولقيتها خارجه من باب القاعه بتاعتي وخارجه على. طب مش مكسوف اسالها هو انت حضرتي عشان ما تقولش عليا خلاص كبرت وخرفت. المهم تالت مره بقى قلت لا، كلموني مامتها. ليه يا مستر؟ قلت لهم كلموني مامتها. مامتها جت، الست مخضوضه وانا مخضوض. في وسط الحصه قلت لها بنتك دخلتها معايا، بنتك موجوده هنا؟ قالت لي لا، عشان اطمن ان مش انا اللي متخلف. قلت لها طب استني بقى لحد الحصه ما تخلص. بعد الحصه ما خلصت لقيت بنتها خارجه من الحصه بتاعتي. قلت لها ايه ده بقى؟ فهميني، بنتك دي مين؟ بتختفي بتطير؟ طلع ايه بقى؟ طلع ان الهانم بتيجي تدفع فلوس الحصه، تدخل الحصه، السنتر ليه باب خلفي، تطلع من الباب الخلفي تعمل مشاورها ايا كانت معرفش، وترجع تدخل في الحصه على لحظه انتهاء جباره ظابطه الوقت، وتخرج مع العيال وهم خارجين، وتفاجئني انا بقى لحد ما تحولني لانسان متخلف. قلت لا. مامتها قالت لها انت كنت فين؟ انت ما كنتيش في الحصه. قلت لها من فضلك خدي بنتك وتحاسبوا بعيد في البيت. المهم ان انا اطمنت على عقلي والحمد لله عدت على خير. دي قصه من حواديت مستر ايمن.